Yes. التدريب الثالث. التدريب الثالث. استمع وأعد. استمع وأعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. ظن السوء ظن السوء ظن السوء وكنتم قوما بورا. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين. إن الشرك لظلم عظيم. إن الشرك لظلم عظيم. وندخلهم ظلا ظليلا. وندخلهم ظلا ظليلا. وانتظروا إنا منتظرون. وانتظروا إنا منتظرون. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. استمع إلى الحوار. Listen to the dialogue. ثم أجب عن الأسئلة. Then answer the questions. الوحدة التاسعة. الوحدة التاسعة. التسوق. التسوق. الدرس 78. الدرس 78. ثانيا، فهم المسموع. ثانيا، فهم المسموع.
التدريب الأول. التدريب الأول. استمع إلى الحوار استمع إلى الحوار ثم أجب عن الأسئلة. ثم أجب عن الأسئلة. إلى أين أنت ذاهب يا أحمد؟ إلى أين أنت يذهب أحمد؟ ذاهب يا أحمد. إلى أين ذاهب يا أحمد؟ إلى أين أنت ذاهب يا أحمد؟ إلى أين أنت ذاهب يا أحمد؟ أنا ذاهب إلى المكتبة. أنا ذاهب إلى المكتبة. لماذا أنت ذاهب إلى المكتبة؟ لماذا أنت ذاهب إلى المكتبة؟ أريد دفترا وقلما. أريد دفترا وقلما. وماذا تريد أيضا؟ وماذا تريد أيضا؟ أريد كتاب القواعد. أريد كتابا قواعد. هل تريد شيئا يا أبي؟ هل تريد شيئا يا أبي؟ نعم، أريد معجما عربيا. نعم، أريد معجما عربيا. هل تذهب بالسيارة؟ لا. هل تذهب بالسيارة؟ لا. أذهب بالحافلة. لا، أذهب بالحافلة. كم ريالا تريد؟ كم ريالا تريد؟ أريد 100 ريال. أريد 100 ريال. Now listen to this audio again and answer the questions. الوحدة التاسعة. التسوق. الوحدة. Not repeat, الوحدة only answer the التاسعة. question, don't repeat. ثانيا، فهم المسموع. التدريب الأول. استمع إلى الحوار ثم أجب عن الأسئلة. إلى أين أنت ذاهب يا أحمد؟ أنا ذاهب إلى المكتبة. إلى أين يذهب أحمد؟ إلى أين يذهب أحمد؟ يذهب إلى المكتبة. لماذا أنت ذاهب إلى المكتبة؟ أريد دفترا وقلما. أريد وماذا تريد دفترا أيضا؟ وقلم. أريد كتاب القواعد. ماذا يريد أحمد؟ ماذا يريد أحمد؟ أريد كتابا يريد. ودفترا. يريد. يريد كتابا ومكتبا. ودفترا. ودفترا. أريد كتابا ودفترا. وكتاب القراءة whatever. وكتابا قراءتي. He wanted 3 things. هل تريد شيئا يا أبي؟ نعم، أريد معجما عربيا. ماذا يريد الأب؟ ماذا يريد الأب؟ أريد معجم العربية. يريد مجمع العربية. معجم العربي. أريد معجم العربية. يريد. معجم العربي. What is the difference between يريد and أريد? يريد you want. He wants. أريد he want. يريد he wants. أريد أنا want. I want. I want. هل تذهب بالسيارة؟ هل تذهب بالسيارة؟ لا، أذهب نعم. بالحافلة. نعم، أذهب بالقافلة. كيف يذهب أحمد إلى المكتبة؟ كيف يذهب أحمد إلى المكتبة؟ يذهب بالقافلة إلى المكتبة. كم ريالا تريد؟
أريد 100 ريال. كم كم ريال ريالا يريد أحمد؟ يريد أحمد؟ أريد يريد 50 ريالا. يريد 50 ريالا. لا، يريد 100 ريال. يريد 100 ريالا. 100 ريال. استمع إلى الحوار. Listen to the dialogue. ثم أكمل العبارات. Then complete the phrases. التدريب الثاني. التدريب الثاني. استمع إلى الحوار استمع إلى الحوار ثم أكمل العبارات. ثم أكمل العبارات. أريد طبق بيض لو سمحت. يريد أريد يريد ت- أريد أريد طبقة البيض. لو سمحت. لو سمحت. سمحت. هذا طبق البيض. هذا طبقة البيض. هذا طبق البيض. هذا طبق البيض. بكم طبق البيض؟ بكم طبقة البيض؟ بكم طبق البيض؟ بكم طبق البيض؟ طبق البيض ب5 ريالات. طبقة البيض طبق ب5 البيض ريال. طبق البيض ب5 ريال. ريالات. ريالات. وماذا تريد أيضا؟ وماذا تريد أيضا؟ أريد علبة بن. أريد علبة البن. هذه علبة البن. هذه علبة البن. بكم علبة البن؟ بكم علبة البن؟ علبة البن ب3 ريالات. علبة البن ب3 ريال. ريالات. ريالات. أريد خبزا من فضلك. أريد خبزا من فضلك. المطلوب 9 ريالات. المطلوب 9 ريال. ريالات. ريالات. التدريب الثاني. استمع إلى التدريب الحوار الثاني. Don't repeat. ثم أكمل العبارات. Yes. أريد طبق بيض لو سمحت. So complete the أريد يريد طبقة البيض لو سمحت. Don't repeat. Complete Okay. the first sentence. Okay. Complete the first sentence. Okay. يريد المشتري طبقة البيض. طبق البيض. طبق البيض. هذا طبق البيض. بكم طبق البيض؟ طبق البيض ب5 ريالات. طبق البيض ب5 ريال. ب5 ريالات. ب5 ريالات. وماذا تريد أيضا؟ وماذا تريد أيضا؟ أريد علبة بن. هذه Number 3. أريد علبة البن. Don't repeat. Complete the Okay. sentences. Okay. Number 3. Okay. يريد المشتري أيضا علبة بن. علبة البن. بكم علبة البن؟
علبة البن ب3 ريالات. علبة البن ب3 ريالا. Salasati riyalat. ب3 ريالات. أريد خبزا من فضلك. المطلوب 9 ريالات. الخبز ب3 ريالا. 3 ريالات. Egg tray is for 5 riyal. Bun is for 2 Oh, riyal. Total amount is بن 9 riyal. So this means khubz is for 2 riyals. الخبز اوكي. الخبز بال 2 ريالات. باثنين. Okay. ب2. المطلوب. What is the last one? المطلوب 2 ريالات. 9 ريالات. 9 ريالات. اوكي 9. توتال 9 ريالات. Yes. استمع إلى الحوار. Listen to the dialogue. ثم أكمل العبارات. Then complete the phrases. التدريب الثالث. التدريب الثالث. استمع إلى الحوار استمع إلى الحوار ثم أكمل العبارات. ثم أكمل العبارات. بكم هذا المعطف من فضلك؟ بكم معطف بكم معطف بكم هذا المعطف من فضلك. بكم هذا معطف بفضلك. بكم هذا من المعطف بكم هذا من معطف فضلك. من فضلك. المعطف ب50 ريالا. المعطف ب50 ريالا. أريد المعطف الأصفر. أريد معطف الأصفر. أريد أريد المعطف الأصفر. تفضل. وماذا تريد أيضا؟ تفضل. وماذا تريد أيضا؟ بكم هذا القميص الأبيض؟ بكم هذا القميص الأبيض؟ القميص ب10 ريالات. القميص ب10 ريالا. ريالات. ب10 ريالات. وماذا تريد أيضا؟ وماذا تريد أيضا؟ أريد ثوبا أزرق. أريد ثوبا أزرق. المطلوب 80 ريالا. المطلوب 80 ريالا. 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 تفضل. هذه 80 ريالا. تفضل. هذه 80 ريالا. This time don't repeat anything. Just complete them. Okay. Okay. أوكي. التدريب الثالث. استمع إلى الحوار ثم أكمل العبارات. بكم هذا المعطف من فضلك؟ المعطف ب50 ريالا. Number 1. أوكي. المعطف ب50 ريالات. ريالا. ريالا. أريد المعطف الأصفر. Complete the second one.
لون المعطف الأصفر. تفضل. وماذا تريد أيضا؟ بكم هذا القميص الأبيض؟ Number 3. القميص الأبيض ب20 ريالا. Number 3. نمبر 3. لون القميص أبيض. القميص ب10 ريالات. Number 4. القميص ب10 ريالات. وماذا تريد أيضا؟ أريد ثوبا أزرق. Number 5. لون الثوب أزرق. لون أزرق. الثوب. لون الثوب. لون الثوب. لون الثوب أزرق. أزرق. المطلوب 80 ريالا. Number 6. الثوب ب80 ريالات. No. Metaf is for 50. Shirt is for 10, 60. And required is 80. So this means Saub is for 20 reals. Okay. So number الثوب ب20 ريالات. ريالا. ريالا. تفضل، هذه 80 ريالا. Number 7. المطلوب 80 ريالا. Miss Sarah. السلام عليكم أستاذ. وعليكم السلام. استمع الفكرة. Listen to the paragraph. ثم Okay. أجب عن الأسئلة. Then answer the questions. التدريب الرابع. Repeat. التدريب الرابع. استمع إلى الفقرة استمع إلى الفكرة ثم أجب عن الأسئلة. ثم أجب عن الأسئلة. أحمد طالب في جامعة أم القرى. So can I hear it again, sir? I'm sorry. أحمد طالب في جامعة أم القرى. Okay. أحمد طالبة في جامعة طالب في أم القرى. في جامعة أم في القرى. جامعة أم القرى. جامعة أم القرى في مكة. جامعة أم القرى في مكة. أحمد يدرس في كلية اللغة العربية. أحمد يدرس في يدرس اللغة العربية في كلية. أحمد يدرس في كلية اللغة العربية. أوكي، في كلية اللغة العربية. يبدأ العام الدراسي بعد أسبوع. So can you just repeat it for me? يبدأ العام الدراسي بعد الأسبوع. يبدأ أحمد. يبدأ العام الدراسي بعد الأسبوع. يبدأ I'm not getting it, sir. يبدأ العام الدراسي يبدأ بعد العام الأسبوع. الدراسي. بعد يبدأ الأسبوع. So can I say it again? يبدأ العام الدراسي. Look at the screen. يبدأ العام الدراسي بعد الأسبوع. Okay. يبدأ العام الدراسي بعد الأسبوع.
يذهب أحمد إلى المكتبة. يذهب أحمد إلى المكتبة. يريد معجما عربيا. يجيب معجم يريد العربية. يريد معجم العربية. معجم العربي. معجم العربي. وكتاب القواعد. وكتاب القواعد. وكتاب القراءة. وكتاب القراءة. المعجم ب40 ريالا. المعجم ب40 ريالا. وكتاب القواعد ب20 ريالا. أم، وكتاب القواعد ب20 ريالا. وكتاب القراءة ب10 ريالات. وكتاب القراءة ب10 ريالات. المطلوب 70 ريالا. المطلوب 70 ريالا. Now I will play it again, and this time don't Okay. repeat, just answer the questions. Okay, sir. التدريب الرابع. استمع إلى الفقرة ثم أجب عن الأسئلة. أحمد طالب في جامعة أم القرى. Answer the first one. في أي جامعة يدرس أحمد؟ أحمد يدرس في جامعة أم القرى. أحمد طالب. Okay. أحمد يدرس في جامعة أم القرى. Okay. قرى. Okay, sir. جامعة أم القرى في مكة. Number 2. أين جامعة أم القرى؟ جامعة أم القرى في المكة. أحمد يدرس في كلية اللغة العربية. Number 3. أوكي. أحمد يدرس في كلية لغة العربية. يبدأ العام الدراسي بعد أسبوع. Number 4. أوكي، متى يبدو؟ يبدأ العام الدراسي بعد الأسبوع. يذهب أحمد إلى المكتبة. أوكي. أحمد يذهب أحمد إلى المكتبة. أوكي، يذهب أحمد إلى المكتبة. يريد معجما عربيا. وكتاب يريد القواعد. Wait a أوكي. second. وكتاب القراءة. So ماذا يريد أحمد من المكتبة؟ أوكي. أحمد يريد من المكتبة كتاب القواعد وكتاب اللغة العربية. يريد أحمد المعجم العربي معجم العربي. وكتاب القواعد كتاب القواعد. وكتاب وكتاب القراءة. القراءة. نعم. المعجم ب40 ريالا. Number 6. المعجم ب40 ريالا. وكتاب القواعد ب20 ريالا. كتاب القواعد ب20 ريالا. وكتاب القراءة ب10 ريالات. كتاب قراءة ب10 ريالات. المطلوب 70 ريالا. المطلوب 70 ريالا. الوحدة التاسعة 9th unit. التسوق. Shopping, inshallah, will start it next time. Okay. Mr. Yassini. نعم.
لديها شطائر. الرجل يأكل. البنت تجري. لديها شطائر. لديها شطائر. لديها شطائر. لديه قطة. Wrong answer. كار. لديه كار. لديه سيارة. لديه. لديه سيارة. سيارة. الولد يشرب. لديهما جواد. المرأة تقرأ. لديهما جواد. لديهما جواد. لديهما جواد. كتاب. كتاب. Read it. Yasini. كتابان. كتابان. two books. كتاب. كتاب. كتابان. كتب. books. كتابان. two books. كتب. كتاب books. كتاب a book. كتاب. كتابان two books. كتب books. درجتان two bicycles. كتاب a book. كتاب. two bicycle. درجتان. كتب books. درجتان two bicycle. درجات bicycles. درجتان bicycles. Two bicycles. two bicycles. Yes. bicycle. درجات. درجات bicycles. درجات. درجات two bicycles. No, bicycles. درجات bicycles. Miss Sarah, Yes, sir. read it. قلم. The boy has a pen. لديه قلم. الولد. الولد قلم. لديه قلم. لديه قلم. A pen. قلم. الولد. The boy has a pen. لديه قلم. We don't have this option. Okay. The boy has الولد لديه قلم. الرجل لديه الرجل أقلام. الرجل. Ladal, don't you see Lada? Okay, sir. The man الرجل لديه قلم. Don't you see the screen, the text, Arabic text written on the screen? Okay, yes, sir.
Yes, sir. لدي الرجل قلم أقلام. لدى الرجل. لدى. Okay. لدى الرجل لي أقلام. المرأة نائمة. المرأة نائمة. The woman is sleeping. The man has pens. لديه لدى الرجل أقلام. لدي رجل أقلام. المرأة نائمة. المرأة نائمة is third one. المرأة نائمة. الولد لديه قلم. The boy has a pen. A pen. المرأة نائمة. The woman is sleeping. المرأة نائمة. الولد نائم. الولد نائم. The boy is sleeping. Okay. الولد نائم. الولد لديه قلم. The boy has a pen. الولد نائم. الولد نائم. The boy is sleeping. الولد Last نائم. one. لدي رجل الأقلام. The man has pens. المرأة نائمة. The woman is sleeping. المرأة نائمة. الولد نائم. The boy is sleeping. الولد نائم. A pen. الولد نائم. The boy is sleeping. الولد نائم. لدي رجل أقلام. The man has pens. If anybody has any question, they can ask me now. Then we will start. So in this sentence, لديه الرجل أقلام. We can't say that الرجل لديه. We can say. We can say no. Both the ways can be said, sir. Yes. Okay, sir. Jazakallah. وإياكم. Jazakallah khair. وإياكم. See you all next time, inshallah. مع السلامة. Inshallah. Ma salam. Assalamu alaikum.